اسكبي اسكبي الي. يلا. هاتي طيب اعطيني معلقه. تفضل. الله يزيد فضلك يا رب. لكم اليوم ايس كريم بالفريز، ضرب جيلي بالفريز. وهلا هون عندي حليب بودرة معلقتين معلقتين، وهون عندي كاستين حليب سخن. بسم الله. وهلا بدي احركهم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهلا رح احطهم بالفريزر نص ساعة زمان وبرجع لكم. من الفريزر هلا ححط لها كريم شانتيه بالفريز. وهلا بس احط لها بدي اضربهم بالمضرب وبرجع لكم. هلا حطيت ظرف ثاني كريمة وحطيتها بالبراد نص ساعة، وبعد ما طلعتها بعد نص ساعة هلا بدي احط المسكوت. هون انا عندي مسكوت ومقطعته، وهلا بدي احركه. بسم الله الرحمن الرحيم. بحركهم مزبوط. بسم الله. وبعدين هلا بدي اساويهم roll وبرجع لكم. بسم الله. بسم الله ما شاء الله. هلا حنلف ال roll. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا نساوي، هلا سوينا هيك، وهلا بدي احطه بالقصدير. بسم الله الرحمن الرحيم. بنلفهم هيك مظبوط ونعصر هيك. بسم الله. هلا نقطع من هون شوي. هلا بنعصهم مظبوط مشان ما يتلج قلبهم، بنسكرهم مظبوط من هون ومن هون. وهلا بدنا نخليها لتاني يوم وبنرجع لكم. بعد ما خلصت لتاني يوم هلا حفتحها قدامكم. يا يا صارت لها. نشوف يلا بنشوف هلا بنشوف هلا بنشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. هيك خلصنا، طلع معنا 3 رولات، وهلا بدنا ندوق ونشوف شو ساوت ام وائل. يلا حسكب لك. اسكبي ستي ندوق. يلا. اسكبي اسكبي الي. يلا. هاتي طيب اعطيني معلقه. تفضل. الله يزيد فضلك يا رب. بسم الله. شوف شوفونا بقى على التحفة. شي خارق خارق يعني، شي خارق خارق على كيف كيوفك يعني. شي ظريف، بنصحكم انه تساووها، طيبة كتير. ايوه، ولا تنسونا من لايكاتكم واعجاباتكم وتعليقاتكم الحلوة، وتابعونا الله يرضى عليكم، الله يكرمنا ويكرمكم يا رب. سلام.